كتعاني من الكحة المزمنة، عييتي ما تشربي في الدويات حتى دواء ما كيحيد لك الكحة او السعال الحاد. ايضا بالنسبه لوليداتك حتى هما كيجيهم السعال الحاد واخا كيشربوا الدواء ما كيتشافوش من الكحة. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم سيرو طبيعي بالفلفل اولا بالفلفله. بالنسبه لهذا السيرو، هذا سيرو طبيعي 100% بمكونات طبيعيه غادي يعالجكم ان شاء الله من السعال الحاد اذا كنتي كتعاني من الكحه المزمنه. هذا السيرو اللي غادي نحضر معكم يقدروا يشربوه الوليدات الصغار وايضا حتى الكبار. كيف ما كتلاحظوا معايا كنحتاجوا الحبه من الفلفل. الفلفل اي فلفله عندكم، تقدر تكون خضراء او تكون صفراء او تكون حمراء، ما كاين حتى شي مشكل. فاول حاجه غادي ندير الان غادي ناخذ واحد السكين وغادي نحاول انني نقطع هاد الحبه ديال الفلفله اللي عندي اولا الفلفل اللي عندي. حاولوا انكم تحيدوا لها الزريعه ديالها من الداخل بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. وبالنسبه لهذا السيرو هذا ان شاء الله كتلقاي العلاج في مده ديال 3 ايام. كيتحيد منك السعال وايضا الكحه المزمنه اذا كانت عندك الكحه يعني كتعذبك، يعني غير باش تخرجيها كتعذبك، ما كتبغيش تحيد منك الكحه. ايضا حتى بالنسبه لوليداتك واخا كتشربي السيرو اولا كتشري الدويات حتى حاجه ما كتشافيك اولا ما كتداويك. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي طبيعيه 100% بالفلفله فقط غادي تعالجي ان شاء الله. كنحاول انني نقطعها لقطع صغيره بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا، مكعبات صغيره باش تسهل عليا انني نطحنها. الان كنوضع الفلفله كامله اللي عندي من بعد ما قطعتها في هذه المطحنه هذه. وهاد الوصفه هذه بالذات كتعالج وايضا كيف قلت لكم في واحد المده قصيره كتحيد لك الكحبه. وكيف قلت لكم يقدروا يستعملوها الكبار والصغار. صافي من بعد ما وضعت الكل في هاد المطحنه هذه الان كناخذ الثوم. بالنسبه للثوم الا قدرتي تستعملي اكثر كميه من الثوم، تقريبا تقدري تستعملي 3 فصوص من الثوم او 4 فصوص، ولا قدرتي تستعملي حتى 5 تكون احسن، لان الثوم كيسخن الصدر ديالنا وكيعالج لنا الكحه بسرعه كبيره. يعني كل ما كثرتي الثوم في هذه الوصفه كل ما كتزيد الفعاليه ديال هذا السيرو هذا. كناخذ هنا الفصوص ديال الثوم اللي عندي وكنحاول انني نقيهم بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. الا كانوا عندكم فصوص ديال الثوم صغار فكتستعملوا 6 ولا 7، والا كانوا عندكم كبار فكتكتفيوا ب4 أو 5. من بعد ما كتنتهيو من تقشير الفصوص ديال الثوم كتقومي بالغسل، كتغسليهم. من بعد غادي نوضعهم في هذه المطحنه هذه كيف ما كتلاحظوا معايا. فغادي ندوز دابا نغسلهم ونرجع معكم ان شاء الله باش نكملوا الطريقه ديال الوصفه ديالنا. فبالنسبة لهاد الوصفات الطبيعية فمن الأحسن أنكم دائما تقلبوا أنكم تعالجوا بوصفات طبيعية بلا ما تحتاجوا أنكم تلتجئوا للأدوية. لأنني أنا في الصراحة دائما أولادي كنعالجهم بالنسبة للكحبة كنعالجهم بالوصفات الطبيعية. لأن كيف ما كتعرفوا الأدوية ما كيخليوش المناعة في الجسم ديالنا دائما. يعني واخا تكون عندك يعني الإمكانية باش أنك تشري الدواء، ولكن إلا بغيتي تقلبي على الصحة ديال وليداتك ولا الصحة ديالك حاولي أنك دائما تلتجئي لأدوية طبيعية. عندك الثوم، عندك الفلفل، عندك اللفت أيضا حتى هو كيعالج الكحة. فدائما كنصحكم تحاولوا انكم تعالجوا بوصفات يكونوا طبيعيين باش كتطلعوا المناعه في الجسم ديالكم يعني ماشي اي نزله برد تقضي عليكم. دائما كتكون عندك المناعه اللي ما كتخليش داك المرض انه يدمرك. هذه كانت فكرة ديالي. يعني دائما حاولوا انكم تلتجئوا للوصفات الطبيعية بالنسبة للأدوية ديال الكحة او لا، يعني باش كتطلعوا حتى المناعة ديالكم. بالنسبة للدواء راه كيحيد غير المناعة. صافي هنا من بعد ما طحنت الكل جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا كناخذ واحد الكاسرونه
وكنوضع هاد الكميه اللي طحنت كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبه للثوم، وبالنسبه ايضا حتى الفلفل كطحنوهم جيدا وكتوضعوهم في واحد الكاسرونه. والان غادي نضيف زيت الزيتون. بالنسبه لزيت الزيتون حاولوا يعني كل ما كان زيت زيتون طبيعي طحنوا يعني على يديكم، اولا كتاخذوه من عند شي ناس اللي كتثقوا فيهم، يعني كيكون عندهم زيت زيتون اللي كيكون حر. حاولوا تبعدوا على اللي كيتباع في المتاجر لان ما كيكونش طبيعي 100%. فداك الشيء باش كنصحكم دائما زيت الزيتون يكون طبيعي يعني طحنينو على يديكم، فكيكون احسن واحسن. انا الان غادي نستعمل معاكم هذا ديال المحلات يعني التجاريه. فواخا انا استعملته فكنصحكم يعني كنصيحه تستعملوا زيت يكون طبيعي يعني طحنينو على يديكم، كتكون الوصفه كتعطي فعاليه اكثر واكثر. صافي كنخلط هاد العناصر جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا حتى كتندمج معكم هاد المكونات. والان غادي ندوز نوضعها فوق النار. بالنسبه للنار تكون مهيله باش ما يتحرقش لينا زيت الزيتون، تكون مهيله والفلفل يطلق لنا الفوائد ديالو على خاطرو. ايضا بالنسبه للثوم حتى هو كتكون النار مهيله. من بعد ان شاء الله غادي نرجع معكم باش نكمل الوصفه. صافي الان من بعد ما تقلى ليا الكل جيدا وكتحسوا بالنسمه ديال الفلفل وديال الثوم يعني طالعه في البيت ديالك، فكتاخدي واحد المصفاه وكتوضعي واحد الكاس اولا واحد القرعه ديال الزاج اللي تكون محكمه الاغلاق. كتصفي هاد السيرو هذا اللي حضرنا اولا هاد الزيت هذا اللي حضرنا، كتصفيه يعني في واحد الكاس اولا اي حاجه عندك. يعني غير حاولي انها تكون كتسد باش لان اللي بغيتي تحتفظي به يكون في واحد القرعه ديال الزاج اللي تكون محكمه الاغلاق. عفوا، فقبل ما غادي نصفي هاد السيرو هذا اللي عندي نسيت ما قلت لكمش باللي غادي تضيفوا ملعقه صغيره من الكمون. بالنسبه للكمون حتى هو راه مزيان للبرد ولنزله البرد، ونصف ملعقه صغيره من الملح. هادو علاش ضفتهم يعني بالنسبه للكمون راه مزيان للبرد، وبالنسبه للملح غير باش تقدروا انكم تناولوا هذا المشروب هذا اولا هذا السيرو هذا. تقدروا يعني تقدروا عليه حتى بالنسبه لوليداتكم انهم يقدروا عليه. داكشي علاش ضفت الملح. صافي الان غادي نقوم بالتصفيه ديالو كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. حاولوا انكم تصفيو مزيان مزيان، تاخذوا واحد الملعقه وتستخرجوا الفوائد ديال هاد المكونات اللي ضفنا ديال الفلفل والثوم في هاد الوصفه هذه. وايضا الا قدرتوا انكم تناولوا يعني هذاك الفلفل والثوم بالنسبه للناس الكبار الا قدروا انهم يتناولوه فيتناولوه يعني. علاش لا؟ الواحد يقلب على الصحه ديالو الا قدرتي عليه يعني، خصوصا بالنسبه للناس الكبار كيقدروا انهم يتناولوا هذا الشيء. كتوضعيه في واحد كتوضعي ملعقه وكتسرطيها يعني بلا ما تحتاجي انك يعني تمضغيها. فغير ملعقه وسرطيها ما غاديش تحسي بها وما تحسي لا بالمكونات حتى شي حاجه لانهم كيكونوا مطحونين مزيان وعاد من الفوق طايبين يعني ماشي خضرين. هذه نصيحه الا بغيتوا يعني ما تضيعوهمش، قدرتوا انكم تناولوهم فمن الاحسن يعني كتعطي نتيجه زوينه بزاف وكتشافيكم ان شاء الله. صافي الان غادي نكمل بالتصفيه ديال هاد العناصر هذه. وبالنسبه لهاد السيرو هذا فهو كتناولوه 3 مرات في اليوم. كتناوليه في الصباح على الريق، وكتناوليه من ورا ما كتغداي، وكتناوليه قبل ما تنعسي. يعني من تبغي تنعسي كتشربي هاد السيرو اولا هاد الزيت هذا وما تقدريش يعني ما تشربيش الماء من وراه، يعني شربي ملعقه كبيره ونعسي. يعني شربيه ونعسي ما تشربي حتى شي حاجه من وراه. كداومي على هذه الوصفه لمده ديال 3 ايام وان شاء الله اي سعال حاد عندك اولا كحه، الكحه المزمنه فكتشافي منها ان شاء الله بهذه الوصفه هذه. وصفه مجربه يعني انا كنديرها للوليدات ديالي كنديرها للزوج ديالي. يعني هذه الوصفه هذه مجربه وما تخافيش منها، كتشافي ان شاء الله وغادي تشافيكم كاملين باذن الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوه مع الجميع باش تشوفوا الفائده للكل. ولا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش تشاركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديوهات. وما بقى لي الا نقول لكم اخواتي بسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.